صباح الخير البنات، باش تكونوا لاباس عليكم. اليوم ستان فلوغ. يلا فقت دابا شي شويه. غنمشي نصايب اتاي. البارح صايبت واحد لاطاغطو فريز دونك باقا عندي باش نفطر. اليوم الحد دونك ما كاين لا خدمه لا والو. ندوز لا جورني في الفراجه. بديت واحد المسلسل كنت بديتو شحال هادي و جاريفي با صراحه اكروشي. مسلسل تركي سميتو الخبز الاسود ولا شي حاجه هكا. صراحه كل ما الحلقات كيزيدوا كل ما كيزيان. وصلت دابا الجزء الثاني الحلقه الاولى. فوالا غادي نمشي نصايب اتاي ندوز نفطر ونتفرج. كندير ما روتين سوا فيت في اي بي نحك سناني ونمشي. البنات غادي نصايب الغدا. هنا عندي بات بيتزا اللي طلقتها، هذه موجوده من قبل. غنخلي لكم لا غوسيت في لا باغ دانفو. انا درتها بلي كومبلي مي تقدروا تصايبوها بالطحين العادي. ندير فوقها واحد شويه ديال صوص طوماط اي شويه ديال الفرماج وشويه ديال الطون وصافي. هادشي اللي كاين. انا غنوريكم شنو غندير. درت ليها هنايا شويه ديال لاصوص طوماط مع الزعتر وشويه ديال البزار. هانتوما درت ليها الطون وشويه ديال زيتون كحل. غنزيد لها غير الفرماج وغندخلها طيب. عرفتي كاينه الشميش غير ديال البحر. هادي واحد لي دو جور يفي تري تري بو. المهم ما عرفتش نتوما شنو كديروا باش دوزوا وقتكم. انا صراحه وليت كنقنط بزاف، كنتفرج كنعيا من الفراجه. بون تغديت و جو بونس با نجلس نتفرج. عندي مونتاج واحد لا فيديو بغيت نحطها اليوم في الليل دونك غادي ندير مونتاج نتكا شي شويه اي بي نوض ندير شويه ديال السبور باسكو كندير سبور في الدار. جي نوريكم شنو وصلني. يلا دابا شويه وصلتني لا باليت ديالي. كنت قلت لكم في واحد الفيديو قبل بلي تلف لي واحد لو كولي من راس العام وانا كنسين واحد الباليت. يلا هداهم الله. شو سبحان الله حتى الكونفينمون عاد وصلتني ديال اناستازيا. عرفتي فيها لي كولور واعرين. غادي نحلها وغنوريها لكم. شوفوا البنات شحال واعره. جي سواتشي فيت في دي كولور هكا غير بصباعي اي فريمون لا بيغمونطاسيون واعره بزاف. سي سيغ غادي ناخذ لي دو زوتر اون فوا يسالى الكونفينمون. غنشري الليمونيه والقوقيه. سو سون دي فاغ بوبيير بروفيسيونيل. يعني الا ما كنتوش كتعرفوا الا ما كنتوش مولفين تخدموا بلي فاغ بوبيير سي ان بو ديفيسيل دو ترافايي هاد لي ماتيير باسكو شفت با مال دو ريفيو و لا ميم شوز elle se répète. J'ai hâte de jouer avec. غندير لكم سي سور ان توتوريال بها في انستغرام. قولوا واش بغي نجربها معكم pour la première fois ندير اون فيديو مي فريمون جي هâte de l'essayer. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني شنو لي سيري اللي كنتفرج فيهم، كما قلت لكم قبيله الصباح كنتفرج في واحد المسلسل تركي، ولكن درت لكم اون سيليكسيون ديال لي سيري اللي ننصحكم تفرجوا فيهم لي زوينين يقدروا يعجبوكم. غادي تلقاو سميات بطبيعه الحال في لاباغ دانفو افيك لي ليان. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش نتفليكس كاينين دي سيت اللي فيهم هاد لي سيري بيان سور. غنخلي لكم لي زانفورماسيون في لاباغ دانفو. اول سيري غنهضر لكم عليها هي المهم هادي تفرجت لها غير دغنيغمون و جو بونس اول سيري نبداها وما نحبسش في الوسط. زعما جينيرالمون لي سيري اللي كيكون فيهم بزاف ديال سيزون جونغ اكثر من 2 ديال سيزون جي طوندونس انني نمل. كنكمل 2 سيزون كنحبسهم وكنمشي نشوف حاجه اخرى عاد كنعاود نكملهم. مي هادي فريمون جي مونجي لي زيبيزود واحد مور واحد. قديمه هي ما جديداش مي زوينه بزاف. لا سيري سميتها بريكين باد. هي القصه ديالها ان بو بارتيكولير وصراحه زوينه بزاف. نعطيكم ان بتي ريزومي كوم سا سي سا فو طونط تمشيو تفرجوا فيها. هي القصه ديال واحد البروف ديال الشيمي اللي اكتشف فجاه انه عنده ان كانسير ويقدر يموت في اي لحظه.
دونك غادي يبدا يفكر ما خلا والو لولادو، ما خلا والو لولدو ومراتو باقي عندهم كريديات وداكشي. غادي يبدا يفكر كيفاش اي كي غيدير باش يخلي لهم فلوس. اي بيسكو هو سي ان بروف ديال الشيمي غادي مع ان اتيديان كان عنده اللي هو ان ديلر كيبيع داكشي ديال لي المخدرات بالعربيه. غادي يتحدوا بجوج وغادي يبداو يصنعوا واحد النوع ديال المخدرات اللي كيتصايب شيميكمون. اي فيو كو هو سيتي ان بروف زعما اللي المستوى ديالو واعر، غادي يصايب واحد لا فاريتي لي بور المهم واش 99% ولا داكشي، وكانت مطلوبه. المهم فوزالي سويفغ كاع لي زافونتور ديالهم في العالم ديال كيفاش غادي يبداو يبيعوا داكشي. وهذا سيتي امبرسيونون. جو بونس سي مون كود كور ديال شحال هادي فاش تفرجت في شي سيري وعجبتني بزاف. ثاني سيري اللي حتى هي تفرجت عليها دارنييرمون مازال ما ساليتهاش باسكو انا بديتها في نتفليكس وما يسحبنيش ما كاملينش لي سيزون في نتفليكس. مي قلبت من بعد لقيت ان كاينين لي زيبيزود في واحد السيت انترنت، دابا نخلي لكم لتحت. هي فايكنجز، هي واحد لا سيري اللي كتعاود على ليستوار ديال الفايكنجز كيفاش كانوا كيعيشوا. المهم بالنسبه للناس اللي كيعرفوني شنو مولفه كنتفرج في لي سيري، كيعجبني نتفرج كاع داكشي اللي فيه ان بو ديستوار، اللي فيه شويه ديال التاريخ، اللي فيه الحضارات ديال شحال هادي. وهاد لا سيري كانت واعره بزاف. بون جوست داكشي اللي تفرجت فيه مازال ما كملتش، ما ننصحكم بها بزاف، غتعجبكم. لا كان كيعجبكم تو سكي هيستوريك غتعجبكم بزاف. ننصحكم اوسي تفرجوا في واحد لا سيري اللي سميتها اوتلاندر ديال واحد الممرضه. المهم حتى هي فيها ان بو ديستوار ديال واحد الممرضه اللي غادي ترجع بالزمن لور بزاف، وغادي غتكون هي مجوجه في العصر الحالي. غترجع بالزمن لور وغتلقى واحد الراجل، المهم غتجوج بيه وغتولي كتبغيه وداكشي. غترجع للحاضر وغتكمل حياتها مع راجلها اللي كان هو راجلها في المره الاولى، ولكن كانت غتكون ديجا حامله من هذاك الراجل اللي فاش رجعت بالوقت اللور تزوجات به. بون باش ما نحرقش عليكم بزاف، هذه زوينه بزاف. كنت هضرت لكم عليها في دي فافوري وكانوا بزاف البنات متبعينها. الا ما كنتوش تفرجوا فيها نصحكم بزاف انكم تمشيو تفرجوا فيها. قولوا لي واش نتوما بحالي، ولكن فاش كنتفرج في شي مسلسل ما كيعجبنيش نتفرج في الفيرسيون اللي كيكون مدبلجه. كيعجبني نسمعهم كيهضروا باللغه ديالهم ونقرا لتحت، سينو ما عرفتش ما كيعجبنيش هذاك الشيء. علاش ما بقيتش كنمشي دغنيومون السينما، لان كيديروا الهضره بالفرنسي وما كيعجبنيش نسمع داك المدبلج. كيعجبني نسمع الاكتور كيهضر باللغه لوريجين ديالو، انا نقرا سو تيتر. المهم قولي نتوما واش كاينه شي سيري تنصحوني بها نتفرج فيها من غير هادشي اللي قلت لكم. نفرج في دوطخ سيري مي بون هادو هما اللي ننصحكم بهم صراحه بزاف، باسكو مشيت عندي اون ليست، عندي واحد لابليكاسيون اللي كنوطي فيها كاع لي سيري اللي كنتفرج فيهم، و جو في ان بيتي تشيك باش نهضر لكم على مي بريفيري. بون ما هضرت لكم على سبارتاكوس، سي مون ميور سيري دو تو لي طون، لان هادي ديجا هضرت لكم عليها بزاف المرات. دونك جو مي سوي دي بلا ما نعاود نهضر لكم عليها. مي لا سي فوز افي دي سيري في لو ميم ديلير اللي كيكون فيهم هكا شويه د ليستوار، غالبا كيكونوا فيهم دي زيستوار فري. كيعجبني انا اي حاجه فيها الواقع غالب على لا فانتازي، كتعجبني بزاف. دونك المهم قولوا لي نتوما فاش كتفرجوا في الكونفينمون، واش نتوما بلوتو فيلم او سيري. غنمشي نكمل المونتاج ديالي، مازال ما كملش مونتاج الفيديو. ما عرفتش واش نتلاقاو في الليل. جو بونس با غنطيب شي حاجه باسكو باقي عندي من البيتزا، دونك جو بونس غناكل غير من البيتزا. غادي نكمل المونتاج، جو في بروندر ان بان اي بي نتلاقاو من بعد. البنات جيت باش نقول لكم بسلامه، حيتاش كما قلت لكم البارح تعشيت بلا غاز ديال البيتزا. جينيرالمون كندير ان سول روبا بار جور. غادي نحاول نحط لكم هاد الفيديو قبل من لي زوطر فيديو باسكو صورت قبل من بزاف ديال لي فيديو. نحاول نحطها لكم باسكو جو بونس الا ما حطيتهاش دابا غادي في رمضان. دونك اي بي في رمضان بغيت ندير لكم دي فيديو خاصين برمضان. بزاف البنات كيعجبهم بارطاجي معاهم لي غاسيت اللي كندير، دونك ما عرفتش واش نديرهم سو فورم دو فلوغ
باسكو فريمون ما كندير والو في النهار كما كتشوفوا. دونك ما كنخرج ما والو، ما نديش ما نصور لكم. ما عرفتش واش نديرهم لكم سو فورم دو فلوغ ولا ندير هير دو روسيت. المهم قولوا لي نتوما شنو تبغوا تشوفوا في النوع اللي جديد تبغوا تشوفوا في رمضان. خليو هادشي في لي كومونتير. انا نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، نتلاقاو في الفيديو الجايه.